السلام عليكم، ان شاء الله تكونوا كامل بألف خير. في هذا الفيديو ان شاء الله راح نشوفوا اكزرسيس في هذا راح نديروا فيه الطابلو تاع امبلوا غوسورس، ونزيدوا نديروا فيهم لي كونت. يعني شاك اوبيراسيون راح تتسجل في طابلو امبلوا غوسورس، بعدها نسجلوها في لي كونت اللي تاعها. اوكي بون، راح يكون شويه طويل هذا الاكزرسيس كما تشوفوا، كاين بزاف لي زوبيراسيون. فوالا ما كاين لي زوبيراسيون تاعنا. مهم راح نشرح en même temps. باش طلبوا منا قالك analyser dans un tableau les opérations du mois de janvier en termes de ressources et emplois, enregistrer chaque opération dans les comptes schématiques correspondants et vérifier le principe de la partie double. هذا هما le travail à faire اللي لازم نديرو في هذا l'exercice. نبداو ما نطولوش. واش قالوا لنا؟ قالك مدام مينا a créé son entreprise le 1er janvier 2019 en apportant les éléments suivants: terrain 6000 dinars, 600 000 dinars, matériel 70 000 dinars, construction 100 000 dinars, un montant de 40 000 dinars en espèces, dont يعني شوف هذا التيران هي الأراضي، ماتريال دو ترونسبور هي وسائل النقل، كونستركسيون هي المباني، et un montant de 40 000 en espèces يعني هذا راح يكون en espèces يعني نقدي، من بينهم 25,000 dont 25 000 déposés à la banque. ثم 25 000 راح تكون في la banque. Le reste est de 15 000 راح يكون في la caisse. اوكي بون، جابت هادو واش نعتبروهم كلي هما اللي بدات بهم لو طرافاي تاعها. سما واش هما لي رابور اللي حيكونوا مع الاول. باش نقدروا نشريو ان تيران وماتريال دو ترونسبور اون كونستركسيون ويكون عندنا صوارد في لا كاس وفي لا بنك، واش لازم يكون عندنا؟ ان كابيتال، راس مال يا اخي. دونك راس المال هذا شكون هو لا غوسورس تاع الشراء. هذا هو المصدر تاع شراء الاراضي، مصدر شراء معدات النقل، مصدر شراء المباني، ومصدر مصدر تاع الاسوارد اللي في لاكاس، والمصدر تاع الاسوارد اللي في لا بنك. دونك وش هو هذا مصدر؟ اسمه هذا غوسورس. الباقي وش يكونوا؟ هما هذو كامل دي زومبلوا. هذا امبلوا 1 2 3 4 و5. شوفوا فرد مصدر 1 و 5 امبلوا. بون، لو كابيتال مونطون تاعو هذا وش هو؟ بيان سور هو لا سوم هذا زايد هذا زايد هذا زايد هذا. اوكي تقدروا ديروا زايد هذا وهذا، بصح اذا درتوا زايد هذا ما ديروش زايد هذا وهذا، سما راح ديروا غلطه ويكون كابيتال اكثر من واش عندكم. اوكي سما عندنا المصدر هو الكابيتال راس المال، لي زومبلوا désolé c'est les terrains, matériel, construction et ce montant là اللي طرف يروح لاكاس وطرف يروح لا بنك. نروحو نخدمو في الطابلو تاعنا. فوالا الطابلو تاعنا كيما شفناه في المره اللي فاتت في لو كور تاع امبلوا غوسورس ليكزارسيس. 1er janvier لا دات لازم نديروها. لي زيليمون عندنا امبلوا وعندنا غوسورس، عندنا élément montant. بون لا غوسورس عندنا فرد وحده اللي هي لو كابيتال. المونطون تاعها واش قلنا؟ هو لا سوم تاع هذوك لي زيليمون كامل. لا سوم نحطوها هنا اللي هي خرجت لنا 810,000 دينار. والاخرين شكون هما؟ دي زومبلوا، كل اليمون تحطوه مقابل المونطون نتاعو. اوكي علاش الطابلو هذا راح يجيكم بعد سهل كي تخرجوا الطابلو تاعكم صحيح، يجيكم بعد لي كونت تاعكم يجيكم ساهلين، و لا بارتي البرانسيپ تاع لا بارتي دوبل تلقاوه فيريفيي محقق. اوكي كملنا مع لوبيراسيون نيميرو 1. نروحو للدوزيام اوبيراسيون. قالك سي لو
2 janvier 2019, achat d'un mobilier de bureau par la caisse 5000 dinars. شريناها par la caisse. Donc la ressource تاع 5000 dinars c'est شكون؟ c'est la caisse. الواش باش شرينا achat d'un mobilier. شرينا une installation une autre immobilisation. هذه autre immobilisation اللي هو le compte 218. ok شرينا un mobilier de bureau. est-ce que c'est clair? donc on a la ressource, on a l'emploi. Ça y est, la ressource c'est la caisse et l'emploi c'est l'achat d'un mobilier ou la mobilier de bureau. voilà, la ressource حطيناها في بلاصتها le même montant هاكم تشوفوه فيه. l'emploi c'est mobilier de bureau, نحطوه le même montant. ما تنساوش تحطوا la date. la troisième opération اللي هي le 4 janvier, acquisition d'une machine de production 15 000 dinars par chèque bancaire. Donc, la ressource تاع 15 000 dinars شكون هي؟ c'est la banque. بختاش قالك هنايا la référence تاعها c'est le chèque bancaire. Donc, banque هي la ressource. l'emploi وين استعملناها لشراء l'acquisition d'une machine de production. Donc, l'emploi, une machine, c'est la machine de production. ok, machine de production اللي هي ماشي هي installation technique. le compte تاعها selon le SCF c'est 215. ok, نروحو le tableau تاعنا نحطو فيه الاخر. la ressource قلنا بلي بنك في la date 4 janvier 2019 15 000 dinars. الواش باش شرينا une machine de production يعني installation technique اللي هي emploi ونحطو le même montant. ok, la troisième opération قالك le 7 janvier achat de marchandises à 10 000 dinars, 50% en espèces et 50% à crédit. bon, 50% هذه à crédit وعندنا 50% en espèces. هنايا عندنا deux ressources. شكون هما les ressources؟ bien sûr عندنا 50% اللي هي la caisse en espèces et 50% الأخرى الفورنيسور تاع شكون؟ des biens et services. خاطر شرينا une marchandise. هذا le compte تاعو c'est 401. la caisse نعرفوها c'est 53. راكم مع تحلو تبدو تحفظوهم و SCF راهو اوتوريزي في لي زيكزامان مادام ما فيه حتى كتيبه زايده. اوكي تما خليو لازم تشريو دو SCF. واحد تخليوه دو SCF ديزولي لازم واحد تخليوه باش ديروا فيه لي نوت تاعكم كيما تحبوا وواحد تديوه معكم نهار التيست ولا ليكزام. بون عندنا هنايا في لوبيراسيون هذه قال لك باللي تخلص 50% بار كاس. ها هي كي خلصنا 50% اي 50 الاخرى اكريدي مازلنا ما خلصناهاش راهو يسالها لنا الفورنيسور. دونك لا ريسورس تاع سات اوبيراسيون يعني تاع 10000 دينار اللي خلاتنا باش نقدروا نشريو هاد لومبلوا اللي هي لا مارشانديز شكون؟ سي لو فورنيسور ب 50% et la caisse 50%. Donc on a deux ressources et un seul emploi. راح نسجلوا l'opération تاعنا بلا دات تاعها. قلنا deux ressources اللي هما caisse et fournisseur. ديروا هنا bien et service. شحال 50% 50% يعني 5000 50% يعني 10 000 fois 50% ou bien ou là 10 000 على 2. ok تعطينا 5000. donc on a deux ressources et un seul emploi اللي هو l'achat de marchandises. نحطو le montant global ماشي 50% 50% نحطو montant global اللي هو 10 000 دينار. نروحو لا quatrième opération واش قالوا لنا فيها. قال لك بعنا une marchandise. سمحوا لي نقص
قال لك بعنا اون مارشانديز بشحال ب 900 دينار. بعنا يعني حتى ندخلوا دراهم. اوكي، بعنا ب 900 دينار. دخلوا لنا 1/3 من في لا بنك، و1/3 في لاكاس، اي 1/3 الاخرى بقينا نسالوها من لو كليون. كريونس سما كي نسالو الكليون نقولوا له كريونس. عندنا كريونس اللي هي تاع الكليون. هنايا شحال عندنا المصدر؟ عندنا مصدر واحد اللي هو لا غوسورس، هي لا فون دو مارشانديز. هاد 900 دينار منين حتجينا؟ حتجينا كي نبيعو هاد لا مارشانديز. دونك لا غوسورس سي لا فون دو مارشانديز. اوكي. لومبلوا كي نبيعو وين راح يدخلونا هاد الدراهم؟ قالك بلي 1/3 يدخلوا لا بنك، و1/3 يروحوا لاكاس، و1/3 راهو يسالونا نسالوه لو كليون. دونك عندنا غوسورس وحده وشحال من امبلوا؟ عندنا 1 2 و3. كي يكون عندنا الكليون نسالولو لازم يخرج كوم امبلوا ويبين لنا بلي رانا نسالولو. من بعد دوك نشوفوهم في لي كونط تي. نروحو للطابلو تاعنا نونغيستريو لي زوبيراسيون تاعنا سهله مهله. فونت دو مارشانديز قلنا هي لا غوسورس، راح نحطوها في الجهه تاع لا غوسورس بشحال بلو مونطون جلوبال اللي هو 900. لومبلوا قلنا بلي هذ لي 900 هذو راح يدخل منهم 1/3 لاكاس، و1/3 لا بنك، و1/3 رانا نسالوه لو كليون اللي هما في 3 امبلوا 1 امبلوا 2 et امبلوا 3. اوكي. لا دات ما تنساوش تحطوا لا دات. نروحوا le 16 janvier. Le 16 janvier, قالك règlement d'une dette fournisseur de 1000 dinars par chèque bancaire. خلصنا règlement تسديد اللي هو تسديد une dette fournisseur يعني دين تاع مورد، دين مورد شحال 2000 دينار par chèque bancaire. عندنا دو هنايا لو فورنيسور نقدروا نحطوه دي بيان اي سيرفيس ولا دي موبيليزاسيون كيما تحبوا. يعني هنا ما بريسيزيت لكمش اكزاكت لقداش راهو اكزارسيس برك. نتوما البروف او يبريسيزي لكم اسك فورنيسور دي موبيليزاسيون ولا فورنيسور دي بيان اي سيرفيس. واش قالك؟ خلصناه باغ شاك بانكر. دونك ها لا ريسورس هذه الدراهم هذو لا ريسورس تاعهم شكون؟ سي كوا؟ سي لا بانك. لا ريسورس المصدر تاع هذو سي لا بانك. لواش؟ باش شكون نخلص؟ خلص اون دات فورنيسور، تسمى نخلص لو فورنيسور. دونك لومبلوا شكون؟ سي le fournisseur parce que la ressource c'est la banque. حنخرجهم بلا بنك وين استخدمهم لتسديد دين المورد. درك نروحو نسجلو ديريكتومون في الاخر تاعنا. فوالا ressource قلنا بنك ressource 2000. شحال استخدمنا هاد القيمة هذه؟ استخدمناها لتسديد دين المورد بقيمة 2000 اللي هو l'emploi الاستخدام. فوالا ما تنساوش لي داتا، ما نهضرش عليهم بصح ما تنساوهمش. نجيو ل 18 janvier 2019 قالك achat de marchandises par chèque bancaire. شرينا المارشانديز par chèque بانكر. هنايا شكون هي لا ريسورس تاع هذه القيمه الماليه؟ سي لا بنك. بنك هي المصدر لا ريسورس. لواش خرجنا هذه من لا بنك؟ باش نستعملوها في شراء السلعه اللي هو لومبلوا. اشا دو مارشانديز هي الاستخدام. نروحو نحطوها في الاخر تاعنا 18
جونفيي عادي جدا. لا غوسورس نبداو بلا غوسورس اللي هي لا بنك. 5500 هذه باش نشريو بها شكون نستعملها باش الاستخدام تاعها هو شراء اشا دو مارشانديز بشحال 5500 حتى هي. نروحو لوبيراسيون اللي بعدها. شتو راهي سهله خدموا مخاخكم برك. لوبيراسيون اللي بعدها قالك بعنا فونت دو برودوي فيني ا 10400 دينار. بعنا منتوج تام الصنع. بيع منتوج تام الصنع. 9000 par chèque bancaire et le reste à crédit. وش يقصدوا بها 9000 par chèque bancaire et le reste à crédit؟ سما ريغلومون خلصني لو كليون. خاطرش راني بعت بيان سور كي نبيع حيخلصوني مش انا اللي حنخلص حيخلصوني. دونك شكون هو لا غوسورس تاع 10400؟ سي لا فونت دو برودوي فيني. هي لا غوسورس تاع 10400. اوكي مادام هي المصدر الاستخدام تاعها وين راح تدخل قيمة 9000 لا بنك اللي هي لومبلوا الاستخدام رقم 1 اي لو ريست اللي هو شحال 1400 راح يبقى كريدي يعني نسالوه لو كليون. سما كاين لو كونت كليون هنايا وراح يكون لومبلوا 2. درك عندنا اون سول غوسورس اللي هي لا فونت دو برودوي فيني اي دو زومبلوا. خاطرش هاد القيمه هذه راح تدخل لنا 9000 منها لا بنك وال 1400 راح نبقاو نسالوها لو كليون يعني كريونس. امبلوا نيميرو 2 نروحو نحطوها في الطابلو تاعنا عادي. take it easy. كان تفهموا ديروها بطريقه هذه بشكل بسيط وسهل صاي خلاص جيبوا لا غير جيبوا لا بون نوت. بون الفوق عرفنا بلي هذه راهي غوسورس فونت دو برودوي فيني ب 10400 مونطون جلوبال. بور لي زومبلوا وين تدخل قلنا قالك 9000 راح تدخل لنا لا بنك لومبلوا 1 اي الباقي كريونس يعني حنسالوه لو كليون كريدي اللي هو لومبلوا 2. نروحو لوبيراسيون تاع لو 22. قالك لو 22 encaissement d'une créance sur le client en espace 5000 دينار. encaissement يعني دخلونا دراهم. انكيسينا دراهم يعني دخلونا دراهم. encaissement بالعربية تلفت. d'une créance يعني حاجة نسالوها لو كليون دراهم نسالوهم لو كليون ان اسباس. هاد الدراهم شكون المصدر تاعهم؟ سي لا كريونس كليون. دونك لو كليون هو المصدر تاع هاد الدراهم. يا اخي كي يدخلونا هاد الدراهم وين راح يروحوا الاستخدام تاعهم وين راح يكون ان اسباس يعني راح يدخلونا لاكاس اللي هي لومبلوا. فهمتوا؟ لا غوسورس تاع هاد لونكاسمون سي لو كليون. يا اخي غوسورس لونكاسمون هذا راح يجينا من عند لو كليون وين راح يروح لنا لاكاس اللي هي لومبلوا. نروحو نسجلو في الطابلو تاعنا عادي نحطو الكليون كوم غوسورس ب5000 اي لاكاس كوم امبلوا ب5000 لو ميم مونطون. خاطرش صاي او سدد. هنايا عندنا لو نحيو شويه التخربيش هذا. Le 25 janvier 2019, 25 janvier 2019, quelques versements d'espèces à la banque. 6000 dinars. Versement de quoi? D'espèces. L'espace هذا وين كان؟ الفيرسمون وين راح يوصل؟ راهو نقدي. كان في لاكاس الفيرسمون هذا. هالصوارد هادو l'espace يعني كانوا في لاكاس. وين راح يروحوا لا بنك. دونك لومبلوا لا غوسورس شكون؟ لا غوسورس تاع 6000 دينار سي لاكاس. وين راح تروح هاد 6000 دينار؟ راح تروح لومبلوا اللي هو لا بنك. فوالا في الطابلو تاعنا لاكاس هي لا غوسورس تاع 6000 دينار. هاد 6000 دينار هذا راح يروح لنا لا بنك يدخلوا ب 6000 دينار اكيد اللي هو l'emploi وما تنساوش les dates. Pour le 27 janvier 2019, contracter un emprunt bancaire versé à la banque 30 000 dinars. L'entreprise جابت un emprunt اللي هو القرض
قرض بنكي وين تفارسا في لا بنك. دونك المصدر تاع 30000 دينار هذه شكون هو؟ سي لومبران اللي هو لا غوسورس، مصدر، راني قلت مصدر. لا غوسورس هذه وين راح تتفارسا، وين راح تروح هاد لا غوسورس؟ الاستخدام تاعها وين راح يروح؟ راح ندخلوها لو كونت بانكار تاعنا في لا بنك اللي هي بنك هنا تاعنا. كي نقولوا بنك هنا راني نهضر لكم على لو كونت بانكار تاعنا ماشي لانستيتيوشن فينانسيير. كي يكون مؤسسه ماليه هاو يقول كيما هنا راه لومبران بانكار منين راح نجيبوه؟ راح تقولي لي من لا بنك. لا بنك سي لانستيتيوشن فينانسيير، مؤسسه ماليه، واش يمثلها لومبران. بصح كي نقولوا هنا بنك راني نقصد الكونت بانكار تاع لونتربريز، الحساب البنكي تاعها. دونك هنا لا بنك هي لومبلوا. مصدر 30000 دينار جزائري هو القرض، الاستخدام تاعو راح نحطوه في البنك. هي كي 30000 دينار جزائري كوم امبران غوسورس راح نحطوها في لا بنك اللي هي لومبلوا. نروحوا لما قبل الاخيره لوبيراسيون افون لا ديرنيير. قالك لو 30 janvier acquisition d'une voiture à 50 000 dinars, 50% par chèque bancaire et le reste à crédit. هنا acquisition d'une voiture. La voiture هذه واش نعتبروها؟ c'est une quoi autre immobilisation corporelle. Ok, c'est le compte 118. شريناها ب 50 000 دينار. هذه شكون هو المصدر تاعها باش تدخل لنا اون فواتور ب 50 000 دينار؟ قالك 50% باغ شيك بانكير، يعني 50% ديجا رانا خلصناه، اي لو ريست اللي هو 50% راهم شكون مازال يسيرهم لك. يقولك ريست اكريدير تاعش هنايا شراء من عند من نشريو من عند مورد، بصح هذه ايموبيليزاسيون. دونك نشريو من عند لو فورنيسور d'immobilisation. Ok, donc la ressource تاع هاد 50 000 اللي هي تمثل l'acquisition d'une voiture شكون هو 50% من عند le fournisseur ressource numéro 1 et 50% من عند la banque compte bancaire تاعنا لواش باش نشريو هاد l'installation هاد l'immobilisation اللي هي la voiture. دونك راح نسجلو هاد لوبيراسيون. عندنا دو ressources، وحده اثنين بنك 50% وهذه 50% كريدي. يا اخي 50% تاع 50 000 سي 25 000 باش نشريو واش؟ باش نشريو اون فواتور اللي هي لومبلوا 50 000 دينار montant global. Et la dernière opération, quelques ventes de marchandises à 8400 dinars, 5400 dinars par banque et le reste par la caisse. Quelques ventes de marchandises. وهنا واش قالك؟ بلي انكيسينا 5400 par banque، يعني يكون مدهم لنا كوم شاك بانكار، et le reste اللي بقى اللي هو شحال؟ اللي هو 3000 راح تدخل لنا لاكاس. شكون مصدر هذه القيمة المالية؟ المصدر تاع القيمة المالية هو البيع. لو كان ما بعت ما تظهر لي هذه القيمة المالية. اوكي، اللي هي لا غوسورس. والاستخدام وين راح تتفرسى القيمة المالية هذه؟ قال لك راح تتفرسى منها 5400 لا بنك اللي هو لومبلوا نيميرو 1 اي لو ريست اللي هو 3000 راح يتفرسى في لاكاس اللي هي لومبلوا نيميرو 2. لا هنايا عندنا فونت دو مارشانديز 8400 هي عندنا مصدر واحد وين تم استخدامه راحت 5400 بنك لومبلوا 1 et 3000 emploi 2 comme فلا كاس. فوالا لي زوبيراسيون تاعنا رانا كملناهم. واش راح تروحوا ديروا؟ راح ديروا توتال تاع لي زومبلوا وتوتال تاع
لي غوسورس ولازم تلقاوهم متساويين. لو كان ما تلقاوهمش متساويين راكم غلطتوا في كاش حساب ولا نسيتو كاش صفر ولا زدتو كاش صفر انزي دو سويت. لازم يخرجوا متساويين. emploi est égal à la ressource. Voilà, هذه la première partie من هذا l'exercice. deuxième partie راني نحطها après 30 minutes بعد ما نحط هذا لا فيديو راح نحط لا deuxième partie تاعها après 30 minutes. تشاو، ان شاء الله تكونوا فهمتوا. نتلاقى في لا deuxième partie وما تنساوش تيليشارجيو لو PDF اللي حنخليه لتحت في لا بواط دو ديسكريبسيون اللي هو صندوق الوصف. باي.